السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخت حليمة، مرحبا بكم معايا في أول فيديو ليا في القناة ديالي يوميات حليمة. صراحة فتحت هذه القناة هذه باش نبقى نشارك معكم يومياتي من خرجات، طبخ، روتين يومي ككل، وكذلك وصفات طبيعية ونصائح. صراحة كنت دائما كنحلم انني نفتح قناة ونحط فيها فيديوهات اللي نكون مصوراهم من القلب ديالي، باش هكا اي فيديو يوصلكم، حيت سبحان الله ملي كتكوني دايرة واحد الفيديو من القلب ديالك directement ملي كتشاهديه تيوصلك وتتحسي به، و اذا كان زوين وفيه طاقة ايجابية راه كتحسي بهذيك الطاقة الايجابية. وان شاء الله علاش لا ندير من هذه القناة صحابات وميمات وخواتات، وان شاء الله يا ربي نكبروا هذه القناة مع بعضياتنا. كنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو او المضمون ديال هذا الفيديو تشتركوا في القناة وتخليوا لي تعاليق زوينة بحالكم، تكون محفزه وتكون فيها واحد الطاقة ايجابية. وفي الاخير كنقول لكم بانني كنبغيكم بزاف، وكنتسنى واحد الطاقة ايجابية منكم ليا انايا باش ان شاء الله تحفزوني ونعطي ان شاء الله في هذه القناة هذه. وكذلك انا ان شاء الله كنوعدكم انه هاد الفيديوهات اللي غنبقى نحط لكم كلها غتكون فيها طاقة ايجابية وكلها فرح وكلها سرور ان شاء الله. وكنتمنى انكم تقبلوا عليا وتفرحوا بيا في هذه القناة. وكذلك انا ملي غادي نشوف تعاليق زوينة وغنشوف واحد الطاقة في هذوك التعاليق ايجابية، كذلك انا غادي نفرح وغادي نزيد ان شاء الله القدام. كنشكركم بزاف وكنتمنى انكم ما تبخلوش عليا من الاشتراكات، وان شاء الله كذلك les likes les likes les likes، وتبارطاجيو القناة ديالي. وشكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله.